السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نصايب معكم البانكيك بطريقة سهلة وناجح 100%. نبداو على بركة الله بديك المقادير. عندي هنايا كاس مع عامر ديال سنيده، كاس صغير ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، كيسان صغار ماشي كبار ماشي ديال العنبه. عندي ياغورت ديال ال vanille، عندي كاس ونص ديال الدقيق، جوج بيضات، خمارة، فانيليا. غادي ندوزو باش نجمعوا هاد العناصر هادو. بسم الله. نديرو سنيده على حسب الذوق، تقدروا تنقصوا اولا تزيدوا. بغيتو تضربوا بالضراب الكهربائي تضربوا به، بغيتو اليدوي بحال بحال. كنخلطوا هاد العناصر مزيان. كنزيدو الياغورت، نضيفو الحليب، نحركو. نضيفو الفاني، غادي نبداو نضيفو الدقيق بالتدريج. كنبقاو نخلطو حتى كيندمج. كما قلت لكم الطريقة سهلة وناجحة 100%. غنضيفو الخماره مغربله باش كندوبو دوك الحبيبات اللي تيكونوا تيبقاو لناش مكورين في هذا البانكيك ديالنا. ها هي البانكيك ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي شوية ثقيلة، كتجي خفيفة بزاف. دابا غندوز ان شاء الله باش نطيبوه، من بعد غنوجدوا له الصلصه ديال الشوكولا باش غادي يترافق. من بعد ما سخنات المقله غنجيبو معلقه كبيرة عامرة، كنحاولوا نعطيوها شكل دائري. كنخليو العافية مهيله باش ما تحرقليناش. ونخليوها طيب. دابا غادي نقلبوها. هي بدات كتاخذ اللون اللي بغيت، يكون غير لون ذهبي. المقله تكون طيفال باش ما تلصقش. كنقلبوا على هذا الشكل حتى كتعطينا بحال هذا اللون. كنستمروا بنفس الطريقة حتى كنوجدوا les pancakes ديالنا كاملين. كنستمروا بنفس الطريقة حتى كنكملوا هاد العجينة اللي عندنا كاملة. نتلاقاو باش نوجدوا لها الصلصه ديال التزيين. كيف ما شفتوا كتبقى تطلع من الجناب، ملي كتطلع كيبان لك الجنيبات هادو بداو كينشفوا، صافي كتهزيها. من بعد ما كملنا البانكيك ديالنا في الطياب، غندوز باش نصايب معكم واحد la sauce بالشكلاط كحل. عندي هنايا 100 غرام ديال الشكلاط، معلقه كبيرة ديال الكاكاو كحل، معلقه ونص ديال الزيت، عندي هنا نص كاس صغير ديال الحليب. غندوبوا الشكلاط وغنضيفوا ليه هاد العناصر هادو باش نزينوا به البانكيك. فايت لي صايبت معكم بحال هاد la sauce في les crêpes، بغيت نعاودها معكم من زوج مع طلب بعض الاخوات. ندوزو ندوبوا الشكلاط باش نزيدوا عليه هاد العناصر اللي ذكرنا. غربلت الكاكاو الكحل في هاد الزلافه، غنزيدوا عليه الحليب. الشكلاط راه درتو كيذوب في حمام مريم. باش غنزيدو على هذا الخليط ديال الحليب والكاكاو. ضفت الشكلاط المذوب على شكلاط غبرة وهذا والحليب. دابا غنزيد ليهم الزيت، كنبقى نحرك حتى كتندمج هاد العناصر كلها. كنخدموه مزيان، هانتوما شفتوا كيفاش كيولي، كيبدا كيتقال. باش كنزينو به البانكيك ديالنا حتى كيتقال شوية، كنخليوه حتى كيبرد. هي la sauce ديالنا من بعد ما شدات راسها. غنصايب دابا واحد ال cornet ديال ال papier sulfurisé باش غادي نزين. كنجيو كنزينو على هذا الشكل هذا. المهم كيبقى تزيين اختياري، نديرو خطوط مائلة على هذا الشكل هذا، كنزوقوا الاطفال باش يعجبهم. هذا كيسهل علينا المعمول ديال ال cornet باش كنزينو بالشكلاط. كما قلت لكم كديروا اللي بغيتو، ديروا خطوط هكا مائلة، بغيتو ديروا اللي يعجبكم. كيبقى تزيين اختياري، كل واحد كيدير داكشي اللي بغا في التزيين. خطوط متسلسله. غادي ندير واحد نزين بهذا ال fouetté او اللوز effilé اللي كان عندكم. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتحضروه. انا صايبته نزولا عن الطلب بزاف ديال الاخوات اللي طلبوا مني البانكيك. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتجربوه ويصدق لكم، وما تنساونيش ب les likes، واللي ما تابوناش يتابونا باش يوصلوا كل جديد. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم والدعم ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديدة. الى اللقاء.